غزالات ديالي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد، فيديو جديد، كنتمنى ينال اعجابكم. قبلوا عليا، انا راه يعني غير هاويه، يعني ماشي professionnelle، ولكن بغيت نشارك معكم هاد la commande. كانت عندي، اللهم لك الحمد، يعني عجبت لمولاتها، قلت علاش لا. المهم غادي نشارك معكم بالنسبة للبنات هكذا اللي يلاه مبتدئات بحالي، يعني باغيين يديروا شي حويجه زوينة وغير من الدار. كتحاولي يعني تحاولي تخدمي على راسك هكا، ديري حويجه بالنسبة للناس اللي كتعجبهم يعني هاد الحلويات وهاد المسائل. المهم ما تنساونيش من like و partage الفيديو باش هكذا يعني يوصل الناس كثار، ونلقاو ان شاء الله الرحمن الرحيم منكم تشجيعات. اول حاجة هنا غادي نبداو الكيك ديالنا، غادي نسقيوه. راه déjà شاركت معكم الكيك يعني اكثر من مره. عندي هنايا كي كتشوفوا في la crème عندي ganache chocolat monté، عندي هنايا هذا خديت chocolat au lait وخديت chocolat blanc حتى هو ganache monté، يعني كتجي la crème بصراحة شي حاجة رائعه. عندي هنايا اللوز والكركاع اللي حمرتهم مزيان وهرمشتهم باش فاش كتعضي هكا الكاطو ديالك كتلقاه يعني تبارك الله مقرمش وعامر. صافي غندير هنا هاد الكراميل. شوفوا البنات الكراميل كي داير، تا هو راه صايبتو يعني راسي غير في الدار. غنزيد واحد شوية ديال la crème من الفوق باش غتلصق ليا الطبقة الثانية. نفس العملية غادي نكرر، غادي ندير ال sirop ديالي. هنا درت غير الماء وطريفات ديال الحامض والسكر. صافي غادي ندير ال ganache monté chocolat blanc، وغادي نضيف كذلك الكركاع واللوز، وغادي نزيد شوية ديال الكراميل. هنا ما بغيتش نكثر الكراميل على حسب يعني السيدة صاحبه la commande ما بغاتش الحلاوة بزاف. صافي حتى الكيك راه كنقص ليها السكر، ما كنديرهاش حلوة بزاف. نفس العملية غادي نعاودها، يعني غادي نسقي الكيك ديالي مزيان وغادي نزيد الكاناش ديالي. غادي نخلي ديك الحفيره باش غادي نعمرها بالكركاع واللوز وواحد شويش ديال الكراميل. بالنسبة لنا اللي كيبغي الحلاوة يعني يقدر يدير يعني شوية ديال الكراميل كثير، يخلي حفيره مزيانه في الوسط ويكثر الكراميل. انا هنا كي قلت لكم السيدة يعني ما بغاتش الكراميل بزاف، او عفوا ما بغاتش الحلاوة بزاف. صافي درت داكشي غير القياس. صافي هنا غادي نزيدو الطبقة الاخرى، غنسقيوها حتى هي باش كيجينا الكيك ديالنا زوين. هنا في هاد الكيك design ما كنبغيوش نسقيوه بزاف باش ما يجيناش يعني جاري وما يقبضش لينا الحلوة ديالنا، ما تبقاش واقفة. صافي غادي ندير واحد الطبقة اللي هي خفيفة ديال الكريمة من الفوق البنات، غير باش نغطي هذيك الكيك. صافي وغادي ندير سلوفان مزيان مزيان لهاد الكيك ديالي، وغادي نبيتو في المجمد من الاحسن. انا هنايا بيتو حتى لغدا عاد غنكمل ليه المونتاج. كي قلت لكم هنايا راني درت غير واحد الطبقة اللي هي خفيفة خفيفة بزاف في الجناب، غير يعني ليسيت هذاك الشيء اللي خارج. صافي باش تبقى ليا الكيك مقاده. هنا كي قلت لكم هانتوما راه بات، هذا راه الصباح بكري كي كتشوفوا لابسه ال peignoir اللي بيتها لغدا فاش عندي la commande عاد غنجبدها وندير ليها الكاناش ديالها chocolat noir. هانتوما كتشوفوا. صافي وغادي نبدا نقادها. هنايا هاد ال cercle اللي خديته غير راسي يعني غير درت ليه سلوفان، وخديت العبار ديال الكيكه اللي عندي، وغادي نحاول يعني غادي نوضعو باش يسهل عليا المونتاج. هنا مع البرد يعني راه دغيا دغيا هاد الكاناش ديالي دغيا كيجمد، يعني واخا كنجي نليسيه صافي دغيا كنلقاه جمد. يعني راه كنمشي نسخنو شي شويش ونرجع، ما خصوش يكون سخون باش ما يذوبليش la crème ديالي، وما خصوش يكون جامد باش يبغي يعطيني الطوع انه يعني يلصق ليا في الكيك ديالي او نليسيه. يعني نتمنى تكونوا فهمتوني، يعني ما خصوش يكون سخون ما خصوش يكون بارد. يعني كنت كنمشي كنسخنو شوية ونرجع باش كيخليني يعني ناخذ la forme مزيان ديال الكيك ديالي. صافي هنا تقريبا انا ساليتو ب lissage. هانتوما كنشوف غير البليصات اللي بقاو ليا خاويين اولا كنزيد ليه شي شوية. هنا غادي نحيد، هانتوما كتعطيني واحد الحواف اللي مقاده. صراحة مع البرد ما دغيا دغيا كانت كتجمد ليا، ما ساعدتنيش الكاناش باش تعطيني يعني واحد. واحد la forme يعني اللي مقاده نيشان من الاول. صافي غادي نبقى معاها بحال هكا حتى غادي نقادها مزيان. كي قلت لكم يعني حنا راه غير هذه غير الهوايه، راه ماشي. نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى تقبلوا عليا. صافي غادي نبقى هكذا، المهم حتى قديتها كاملة وغندوزو la pâte à sucre. المهم هاد اللوين غير الاشاره، انا هاد اللون راه ما خديتوش يعني هكذا جاهز، هذا راه خلطت يعني جوج ديال الالوان باش عطاوني هاد اللون هكا. بصراحة جا اللون رائع، جا اللوين زويون. صافي هنا كي شفتوا حيدت هذاك البلاستيك اللي كنت دايرة فوق داك ال board cake باش ما يتوسخ لياش، وغادي نعاود نقية نمسحو ما تكونش شي بلاصة فازقه ولا شي حاجة باش ندير la pâte à sucre. غنقي مزيان ال plan de travail ديالي اولا ال potager، المهم فين غنخدم. وغادي بصراحة شنو نقول لكم، راه كتعذب بزاف بزاف في البرد الخدمة ب la pâte à sucre صعيبة صعيبة صعيبة، انها دغيا كتجمع راسها. صافي المهم هنا حاولت خدمتها شي شوية وغادي نبدا نسرحها، انما غاديش نجيو نغطي بها الكيك من الفوق لان شوية الكيك عالي عندي، غادي نحاول نديرها في الجناب باش تجيني شي شوية سهلة. كي شفتوها نتوما انايا سرحتها، وغادي ناخذ هكذا بالمسطره ونقاد الجناب. يعني هنا واخا قلت راني خديت العبار، ساعات فاش جيت كنلصقها على الكيك جاتني ناقصه بصراحة. نتوما كتشوفوا هنايا جاتني ناقصه، يعني ما طلقاتش ليا، وبارد الحال بزاف صراحة، يعني ما تتعاونكش. هنا الطريف هذا اللي غادي يبقى غادي نحيدو وغادي نعاود نسرح طرف اخر اللي غنلاقيه في هاد البليصه اللي بقات ليا خاوية. يعني كي قلت لكم راه اختكم يعني ماشي محترفه، انما مهم كنديبانيو راسنا وصافي. يعني شي حاجة كتعجبك كتحاولي ديريها باش ما كان. صافي هنا غادي نزيد نقاد هذاك الطريف اللي قلت لكم جا خاصني، غنحاول نعبر باش يجيني مقاد. صافي غنطلق la pâte à sucre ديالي وغادي ناخذ العبر ديال ديك البليصه اللي بقات ليا، غنزيد نسرحها شوية باش النيس ما تجينيش غليظة. انا ما كتعجبنيش ندير la pâte à sucre غليظة بزاف في الكيك، هي بصراحة لان كاين الناس بزاف ما تيبغيوش ياكلوها، يعني راه هي غير كتعطيك واحد الجمالية الكيك ديالك وصافي. ما هي الماكلة بصراحة كتجي شوية دايرة بزاف، حلوة بزاف، وهذا اللهم تنقول يعني نديرها رقيقه واخا كتعذب، لان فاش كديرها غليظة كتعطيك الطوع انك تلبسيها وتجري من هنا وتقادي من هنا، ولكن فاش تكون رقيقه كتصعب عليك انك تخدميها. يعني رقيقه راه دغيا غير تجريها تبدي تليسي فيها ولا هذا تتقطع. صافي المهم غادي نبقاو هنا حتى ندرقوا هاد اللعيب هذا اللي درنا. صافي كي كتشوفوا غادي نقطع داكشي اللي زايد، والكيك عندي كي قلت لكم راه بات في المجمد، ولكن دابا يعني صافي كي غنفينيها غنعطيه للسيدة يعني مباشرة، ما غادي نوضعو لا في الثلاجة لا والو. صافي غنحاول نلاقي هاد البليصات، غنحاول نليسيهم ما يتليساوش ليا، غنغطيهم بواحد الطريف ديال la pâte à sucre، ولكن في finition ان شاء الله ما غاديش تبان. صافي هانتوما كتشوفوا، يعني راه شاركت معكم كلشي، راه باش نخبي عليكم حتى حاجة، كان عليا ندورها وغادي تشوفوا القدام راه مقاد مسالي، ولكن راه شاركت معكم يعني كاع المراحل. هنا غادي ناخذ هذا الفوق، خديت العبار ديال ديك ال cercle اللي كان عندي وغادي نقطع عليه القياس. صافي غادي نحاول نحطو من الفوق، صافي ونحاول نقادو. صافي غادي نبقى بحال هكا حتى نقاد. هي هنا بالاستعانه بشوية ديال الماء باش كتلصق ليا la pâte à sucre ديالي وما تجينيش يعني باش ما تهز ما والو، غير شي شوية ديال الماء راه تيلصقها. وانا يعني déjà ما عنديش مشكل في هذوك الجناب، لان انا déjà غادي نغطيها بداك الملمع، اولا داك الساتيون، يعني ما عنديش مشكل واخا يبقاو هكذايا كي شفتوا، واخا يبقاو يعني باينة فيهم هاد الملاقيه ما عنديش مشكل، لان déjà غادي نغطيهم، يعني ما غاديش يبقاو باينين. صافي هنايا المهم نحاول نقاد شي شويش. هنا البنات خديت سكر glacé spécial، وخديت هاد الساتيون هذا. هذا بصراحة راه كاينين فيهم جوج انواع، يعني هذا اللي كيجي ذهبي هكا وكاين الاخر اللي كيجي صفر. هذا البنات هنا الغلط اللي درت انه جاني شي شوية جاري، يعني هنا فاش تحاولوا فاش تجمعوه هانتوما واخا زدت السكر glacé، ولكن واخا هكا بقى جاري. كان غادي تخلطوه وتخليه واحد شوية حتى يبدا يشرب، عاد تزينوا به باش كيبقاو هذوك الدميعات فاش كديريهم تيبقاو هكذاك هابطين. هانتوما كتشوفوا كيفاش غنديرهم يبقاو. انا فاش درتها جاري واحد شوية، فاش دوزو واحد المدة بداو تيسيحوا، ما بقاوش شادين راسهم. علاش؟ حيتاش يعني ما خليتوش انا يبقى، لان درتو يعني sur place ديك الساعة اللي كنزين انا فيها صايبتو، ما خليتوش باش نعرفوا شنو غادي يدير. المهم هذه يعني كمعلومه انا يعني طرات ليا، ونقول لكم يعني اللي بغى هكا يصايب ولا يعني يدير بالو مع هاد القضية. صافي هانتوما شوفوا فاش غادي نديرو في الاول شتو كي جاي، هانتوما الدميعات كيجيو باينين، mais هو فاش غادي يجلس واحد شوية غيطول كيولي كيسيح، هانتوما كيولي يسيح بزاف. هو الحمد لله بصراحة راه عطى واحد المنظر زوين، الشكل ديالو جاي زوين، حتى اللوين زوين، يعني حسن ما هذاك الصفر كيجي مشعشع تيجي خايب. هذا راه جاي اللوين ديالو بصراحة رائع، جاي اللوين ديالو زوين. المهم قولي لي نتوما في التعاليق كيفاش جاتكم، انا صراحة عجبتني. صافي هكذا كنزيد هاد الوريقات ديال الذهب للتزيين فقط. هانتوما كتشوفوا راه اللي كيبان لكم في الجناب راه كيبدا يسيح، شتي كيدير بحال السكر glacé كيطلق الماء وهو مع الجاري كيبدا يسيح لينا. المهم هنا خديت هاد les macarons، انا غير خديتهم يعني شريتهم واجدين غادي نزين بهم. وخديت اوريو، عندي هنايا شي شوية ديال الشوكولاط بيض دايب، يعني كنحاول نثبت به دوك les macarons كي كتشوفوا. يعني التزيين كيبقى طبعا على حسب الاختيار، قولوا لي نتوما هي التزيين ديالي كي جاكم، كل واحد يعني والذوق ديالو. نتمنى ان شاء الله تخليو لي يعني في التعاليق كيف جا. صافي يعني كلهم هاد الاوريو ولا التقسمات هذيك تفرتات مسكينه حيدتها. هاد الاوريو وهاد les macarons درت لهم هذاك الساتيون الذهبي كي كتشوفوا. وهنايا خديت هاد العقيقات حتى هو دوزتهم شي شوية في الساتيون، وغنبدا نحطهم في الجنيبات. صافي هنا كتكون الحلوة ديالنا تقريبا سالات. بنتي هي كتعاوني حتى هي كتقاد. صافي هنا زدت هادوك العقيقات هكداك لتحت حتى السمية، وهكذا غيكون الكاطو ديالي كمل. صافي هادو اللمسات الاخيرة، كنحاول نغطي ديك الشوكولاط الابيض اللي لصقت به، نغطيه واحد شي شويش بداك الساتيون باش ما يبقاش يعني كيبان ليا الابيض. صافي انا راه معاونين انا وبنتي هنايا على التزيين. هادو هانتوما هاد les magnums كنت صايبتهم يعني ليلة قبل، فيهم ملكه، نقول لها من هنا سنة سعيدة، الصحة والراحة. صافي هذا هو يعني هذا هو la commande ديالي ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم، وتنقول لكم شكرا بزاف على المتابعة. وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من like و partage الفيديو، طبعا يعني يستافدوا منه الناس بزاف اللي باغا تصايب شي حاجة بحال هكا. هذا هو اللي كاين. شكرا بزاف على المتابعة، ونقول لكم نخليكم على خير ونلقاكم على خير وبخير فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.